هادي اذا فين حبسنا حسبنا هاد لي بوين، حسبنا هاد لي 4 بوين. دابا ناخذ ان روبير نرسمو، نديرو لا تراس، نرسمو لا كور ديالنا. اذا اول حاجه كنرسموها هي نرسمو لو روبير اكس Y, نديرو دي غرادياسيون. اذا نتلاقى في نقط او، ديروا لي فلاش، سي ان اكس، عنده لاكس، عنده لي فلاش. اذا اكس Y او سي لوريجين، ناخذ كيلكو غرادياسيون. اذا كيلكو غرادياسيون voilà. 1, 2 مثلا 1 2 moins 2 1 2 moins 1 moins 2 moins 1 moins 2. اوكي. اذا اول حاجه كنرسموها هو لو روبير. ثاني شيء كنرسموه لا دوزيام شوط لي اسيمبتوت. ثاني شيء هذيك الشيء الترتيب. اول شيء هو لو روبير، ثاني شيء لي اسيمبتوت. اذا اكس ايكال 2 نمشي نقلب على اكس ايكال 2. هو اكس ولا اكس ايكال 2 ياك. اذا هذه هي. إذا هذا هو المستقيم إكس إيكال عمودي فيرتيكال. هذا السيمبتوت الأولى اللي رسمناه. السيمبتوت الثاني إكغيك كتساوي 3 على 2، 3 على 2 هي 1.5. إذا إكغيك كتساوي 1.5. نقلب في إكغيك على 1.5. إذا ها هي 1 ها 1.5. إذا هذا هو إكغيك تساوي 1.5 ولا 3 على 2. النقطة فين كيتلاقاو لي سيمبتوت، فين هما النقطة؟ هي هذه النقطة. إذا هذه شكون؟ هذه هي اوميغا. هذا هو لو سونتر. انا رسمت دابا لي كاركتيرستيك ديال ليبربول، لي اسيمبتوت لي دو دروات فيرتيكال اوريزونتال، ورسمت نقطة التقاطع راه هو هي لو سونتر. هذه أول شيء. ثاني شيء نمشيو نرسمو هو شنو؟ هو لي بوين اللي حسبنا. شنو هما لي بوين اللي حسبنا؟ الصورة 3 هي 4. إذا 1 2 3 نحط يدي على 3 كأفصول، الصورة ديالها هي 4. إذا نطلع. إذا 1 2 3 4. إذا هذه 4. إذا لو بوان الأولاني الصورة 4 هي 2.75. إذا الصورة 4 هي 2.75. إذا هي 2.75 تقريبا هنا. فوالا. شوفوا واش مساعديني في الرسم، حتى انا عارف ليبربول كيفاش يترسم بهذيك الطريقه اللي وريتكم قبيله. اذا ها لي اسيمبتوت وماذا؟ ها لي اسيمبتوت. اذا واش غادي يساعدني؟ غادي وساعدوني لي بوين. كون كان شي بوين ديكالي ولا شي بوين مخرقه، مثلا كون عطاتني هاد لو بوين، عطاتني هاد لو بوين هنا، واش ممكن يترسم بهذيك لا فورم ديال الهيبربول؟ ما يمكنلوش. عارف بانك راك خطا في الحساب ديال لي بوين ولا شي حاجه. مازال ما نرسم. انت نحط لي 4 بوين كاملين. صورة 1 هي ناقص 1. إذا صورة 1 هي ناقص 1. صورة موان 1 ليماج دو موان 1 سي 0.66. إذا موان 1 صورتها هي ناقص 0.66. إذا 0.66 هي الثلثين، ما واصلاش لواحد، ثلثين. أوكي فوالا. إذا الصورة ناقص 1 هي 0.66. واش هاد لي دو بوين مساعديني كذلك؟ إذا هما لي دو بوين. إذا غادي ندوز هكا مزيان. شوف ملي غادي ندوز هنا السي دو اف ديالك، واش غادي يقطع او اكس وغادي يقطع او واي؟ واش ضروري ما يقطع او اكس او واي؟ ضروري. باش نلاقي هاد النقطة مع هاد النقطة ضروري غادي يقطع او اكس او واي. اوبليغاتوار. ضروري. نقولوا هنا ما غاديش يقطع ما غاديش يقطع لاكس او اكس، ما غاديش يقطع لاكس او واي، ولكن هاد الجهه الا باش تلاقي هاد لو بوين مع لو بوين ويدوز هكا مقارب مع لي اسيمبتوت ضروري ما غادي يقطع او اكس او واي. هادشي علاش تخوازيام شوز من بعد ما كترسم لو غوبير. ثاني شيء لي اسيمبتوت ولو سونتر. ثالث شيء لي بوين. رابع شيء وما ننساهش هو شنو؟ رابع شيء وما ننساهش هما الانترسيكسيون مع او اكس ولا الانترسيكسيون مع او واي. ما مشيناش حسبناهم لي راك ضروري ما غادي نرسموهم. رابع شيء هو الانترسيكسيون مع او اكس ومع او واي. وخامس شيء اللي غادي نديرو هو نرسمو السي دو اف. اوكي. اذا دابا حنا في رابع شيء هو ترسم التقاطعات. التقاطع ديال السي دو اف او اكس مع لاكس او اكس فين؟ في النقطه
اللي عندها 1 على 3 1 على 3 1 على 3 هي 0.33 كيتقاطع مع او اكس كيتقاطع مع او اكس في النقطة 0.33 شنو نقلبوا على 0.33 إذا هي 0 هذه 0 0.33 جات هنا هذه 0.33 ثلث إذا هذا هو البوان أ مثلا هذا هو البوان أ سمينا حنا البوان أ دابا التقاطع ديال سي اف مع او إيكغيك فين كيتقاطع مع او إيكغيك فين في لو بوان اللي عنده 0 والصورة ديالته 0.25 إذا كيتقاطع مع او إيكغيك 0.25 إذا هذه 0 0.25 هي مربع تكون هنا تكون في هاد البلاصة ها هو 0 ها او إيكغيك ها 0 0.25 هي مربع إذا تكون هذه إذا هذه هي النقطة هذه هي النقطة ب واش النقاط مساعدين في الرسم واش جاوني متابعين تك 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 واش متابعين ولا ما متابعينش شوفوا كانت شي وحده من ديك اليوم ما مساعدانيش في الرسم ديال الايبربول عرف بانك راك خطا سواء التقاطعات سواء هذه سواء هذه اذا هادو صحاح حيت تحطوا متابعين ومقادين ومساعديني في الرسم اذا دابا خامس شيء نرسم هذا هو النقط ها الجزء الاولاني اذا هذا هو السي دو اف ما عمرو يتقاطع مع او اكس السي دو اف ديالي ما عمرو يتقاطع مع لي زاسيمبتوت مع هاد المقاربات ما عمرو يقطعو ماشي زعما ندير النرسم ديالي بحال هكا ويقطع او اكس ولا يقطع حتى انا المقارب ولا يقطع المقارب هنا ولا عاوتاني يقطع هاد المقارب ولا كيبقى غادي معاه ما عمرو كيقطعو هادي اول شيء ثاني شيء هذا ماشي غادي ندير لك بحال هكا وندوروها هكا مقارب كيمشي مع المقارب ديالو اذا فوالا هاد ليتود اللي درنا بالنسبه لهاد ليكزومبل فوق ما تشوف فونكسيون اوموغرافيك ولكن خاصك تكون عارفه بعدا شنو معنى لا فونكسيون اوموغرافيك لا فونكسيون اوموغرافيك هي اللي كتكتب على شكل بولينوم دو بروميير دوغري ا اكس بلس بي مقسوم على بولينوم دو بروميير دوغري سي اكس بلس بي يقدر يكون هاد بي كيساوي 0 مثلا لا فونكسيون 2x sur moins 3x plus 1 مثال شحال هو العدد ا العدد ا هو جوج هو اللي مضروب في اكس شحال هو العدد بي هو 0 بحال عندك جوج اكس زائد 0 العدد بي هو شحال هو 0 شحال هو العدد سي هو موان 3 شحال هو العدد دي هو 1 اذا هذه ماذا هي سي اون فونكسيون اوموغرافيك غتخدمها بنفس الطريقه اللي درنا دابا فوتوكوبي اذا هذاك بحال شي اوتيل كيتستعمل جميع لا ميثود اللي درنا كتستعمل جميع لي فونكسيون اوموغرافيك كي سيكري دو لا فاسون ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي اوكي اذا انا بالعين درت هاد لا فونكسيون اوموغرافيك درتها سو فورم دان اكزرسيس ودرتها في 3 فيديو اوكي درتها في 3 فيديو 1 بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 الا شتي هاد 3 فيديو وتمعنتي معاهم وخديتي كاع لي زانفورماسيون وخديتي لي نوت وميموريزيتي لي نوت وكذا وهاديك الوغ راه ما خصك والو في لا فونكسيون اوموغرافيك اوكي اذا لا فونكسيون اوموغرافيك عندها ايتود وحده هي هذه اللي درنا حاليا. السلام عليكم.